عبودة يضل مريض للأبد. ليش تضل مريض؟ ما تحكي هيك. مرحبا متابعينا، كيفكم؟ أخذنا عبود على الدكتور لأنه مريض، الله يشافيه ويعافيه، ادعوا له يا متابعين. لا لا كويس، أنا عاملة حالي مريضة عشان عبد الملك ما يعيط يفكرني أنا راح آخذ الإبرة. حبيبي حبيبي، رح ننيمه في المستشفى. هينيموه؟ اه. ماذا؟ هينيموه على المستشفى. ليش بتعيطي سوار؟ خلص طيب اهدي اهدي اهدي، غزوة إبرة. خلص سوار خايفة عبد الملك. عبودة يضل مريض للأبد. ليش تضل مريض؟ ما تحكي هيك. خدي احضني لعبودة. إذا هينام على المستشفى يعني بجوز هذا بضل يضل لا لا لا، بطيب بطيب، بيطلع يومين وبطلعوه إن شاء الله. خلص ما تعيطي سوار، ربنا بيشفيه إن شاء الله. خدي احملي لعبود. ما تعيطي سوار. احمليه احمليه احمليه. حبيبي لا، bye bye، يلا تعالي bye. مين عارفة؟ أنا الدودة. ألو؟ اسمعي ماما، انت تنامي معي على المستشفى. اسمع، انا بدي انام اليوم حتى معك، بس يوم واحد، عشان بدي اصحصح عليه، بدي اشوفه. ما بقدر اروح على البيت انام حالي. بدي اصحصح عليه ونلعب انا وياه. ما بدي اروح على البيت لحالي. لك عادي. كل الاولاد بيمرضوا عادي يا ماما، كل الاولاد عادي. بس هذا صغير، تعرفي انت، بس كبر اعطينا الهدايا للناس اللي كانوا عاملين، كانوا يراجعوا نفسهم ويعملوا كل شيء. لا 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 ماما. عبودي تعال قلبي قلبي بحب الطقطق. يلا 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 يلا. طلع طلع على المحل الإبرة. افتح الباب افتح الباب. ذكرتيه في الإبرة صار يعيط. الو بودي، افتح الباب افتح الباب. والله حبيبي ماما. ماما شو رايك بالصبح اليوم نميل عليه؟ يلا هلا نروح على غرفة عبد الملك ويحطوه فيها. في منزل أنت السنجاب دق دق الباب، في منزل أنت السنجاب دق دق الباب، دق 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 من الباب، الجد ومعي هدايا خذوها بطل للغاية، افتحوا لي هذا الباب. صوتك خشن أنت ثعلب، اذهب اذهب يا كلب ما دامت ماما. Hi guys، عبود هلا ياخذ الإبرة. بسم الله، ادعوا له guys، إذا بتحبوني ادعوا له، حرام هو كتير مريض وأنا كتير زعلانة. إذا مرض خلاص مش هنصور لكم فيديوهات. حطوا لنا like وادعوا لعبودي، ادعوا له ادعوا له أرجوكم. bye، روح bye، روح bye عبودي، روح bye bye. ماسة مسكرة عينها لأنها ما بدها تشوف. Guys طلع كيك هون. أنا هلا عندي درس قرآن، برجع لك عبودي، bye. يلا سوار، الله معك. Bye. برجع أنام عندك، أحكي لهم تختي. Okay حاضر. هلا عبودي نام، استوى يا حرام قد ما عيط حبيبي. هلا حبيباتي، منيح جيت جنني وبعيط. جبنا لك Cocomelon. Steve, want to eat again? Yes, yes, yes. Baby منفخ يا ماما. ماله؟ ها؟ لا لا. انبسط حبيبي، حبيبي حبيبي يا ماما، منيح جيت عن جد. السمك. إيه شو لازم؟ ماما بس القعدة بتاخذ بإيدها. لا لا ما فزتيش. إلي. اي عبودي صباح الخير ماما. هي اجانا الاكل، توكل ماما. مش قادر طبعا ياكل عبود. خد بطاطا حبيبي. شوفي يا حرام جسمه كتير ملان حب حبيبي.